الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحب. نواصل درسنا من كتاب الجامع لشبهة المميعة يميلون كتابنا إن شاء الله. يا مميعوش بمميعة زوريا لي يتسعف كتاب للشيخ الدكتور حسين السدقي يساتشون كتابنا إن شاء الله يمنايو بمميعوش زوريا لي يتسعف بتابان قبقابي هنا كتابنا إن شاء الله كاكو من البت እንቀጥላለን ማለት ነው ኢንሻአላህ ስለዚህ الجامع لشبهات المميعة ودحضها جامع ሰብሳቢ የሆነ ኪታብ الجامع لشبهات المميعة ودحضها للشيخ الدكتور حسين السلتي. الثالث والعشرون 23ኛው شبهة 23ኛው ማጭበርበሪያ 23ኛው እንግዲህ ወደ 22 አካባቢ ሙመይዓዎች የሚያጭበረብሩባቸውን የሚያምታቱባቸውን አይተናል ማለት ነው። አሁን 23ኛው ላይ ያው ተመሳሳይ ናቸው። الثالث والعشرون من شبهات المميعة كمميعዎች شبهة ማጭበርበሪያ ማምታቻዎች ውስጥ ذكرهم ማውሳታቸው ነው። ያወሳሉ፣ ይናገራሉ፣ ይለፈልፋሉ። መለፍለፋቸው ነው፣ ማውሳታቸው ነው። እንደፈለጉ ያወራሉ። የሚያወሱት ምንድነው? اختلاف الشيخ ربيع المدخلي የሼኽ ረቢዒን እና والشيخ عبد المحسن العباد የነዚህን የሁለቱን ሰዎች ኺላፍ ያነሳሉ። አፈንፍነው ነው ኺላፍ አለበት ቦታ ላይ አፈንፍነው ነው የሚያገኙት። ኺላፍ አለ ከተባሉ خلاص يعني مولعون مغرمون أسالفة الانتنا 22ኛው ላይ ኺላፍን ያፈቀሩ ናቸው። ሙመይዓዎች ኺላፍን አፍቅረዋል። የኺላፍ ፍቅር አላቸው። ስለዚህ አፈንፍነው ያወጡታል። የሼኽ ረቢዕ المدخلي ከعبد المحسن عباد ጋር የነበረውን ግጭት በመሃላቸው የነበረውን ልዩነት ያነሱታል። በማል ላይ في أبي الحسن المبتدع المأربي بالصلاي ينبرون خلاف والشيخ ربيع يجرحه هنا شيخ ربيع تجتوتال تبديع አድርገውታል ከሱና አስወጥተውታል። ይሄን ያመጡታል። አሁን ድረስ ያመጡታል። እንደዚህ አይነት እንትኖችን ያመጣሉ። ኢልዛም የሚባል ነገር ላ ኢልዛም ብለዋል እነከሌ ሼኽ ሁሰይሚን እንዲህ ብለዋል ላ ኢልዛም ብለዋል። አፈንፍነው ነው والشيخ ربيع يجرح ويبدع والشيخ عبد المحسن العباد لا يرى ذلك. يا أبو الحسن المأربي كسنة موطات أيامنبتم يعني أيام يبدع سون ويلم لا يرى ذلك. وهذا الاختلاف يهلي النتيه جتت بين الشيخ ربيع وعبد المحسن العباد يالله خلاف يدل إلى على أن الجرح والتعديل جرح والتعديل من الاجتهاد نو مالتنا اجتهادي باهو النورو عبد المحسن العباد أبي الحسن المأربي يسنى سونو سلو شيخ ربيع يبدع سونو سلو يعني ارسباراساتشو ሼኽ ረቢዕ ከተናገሩ عبد المحسن العباد የግድ እሳቸው ያሉትን መናገር ነበረባቸው። ስለዚህ ኢጅቲሃድ ስለሆነ ነው ኢጅቲሃድይ መስአላ ስለሆነ ነው የኢጅቲሃድ መስአላ ነው ይላሉ። መስአላው የኢጅቲሃድይ ነው፣ ጥረትን የሚያስተናግድ ነው። መስአላት ኢጅቲሃድያ ነው ይላሉ እና
وهذا الاختلاف يا شيخ ربيعنا يا عبد المحسن العباد خلاف بأبو الحسن المعربي لا يدل على أن الجرح والتعديل يميلوا مسألة الجرح والتعديل مسألة من الاجتهاد نو مالت نو أفاتشون كفتين يناقرادو اجتهادي مسألة نو مالت نو يلالو وأنه لا إلزام سلازي ما أسقدد أيتشالم مالت نو وأنه لا إلزام إيه نو مياسيزو إلزام مبال نقر يلم مالت نو وأنه لا إلزام في مثل ذلك يعني بند الزهنة مسألة لاي ما أسقدد أيتشالم سلازي الجرح والتعديل مسألة اجتهادية ولا ينبغي أن نختلف إلى لأن الله أيقبام لنقاج أيقبام نحن لأجل أبي الحسن إلى إنيا لأبو الحسن المأربي بلن من لا يتلبنم مقاج يتلبنم قلت إلى الشيخ حسين السلفي الصادق إلى نتنيا سلفي يمر سلفي السلفي الصادق السائر على منهج السلف بسلفوچ ጎዳና ላይ የሚጓዝ እውነተኛ ሰለፊ በሰለፎች ጎዳና ላይ የሚጓዝ ሰለፊ እውነተኛ ሰለፊ انما يدور مع الحق حيث دار ሚሽከረከረው ሚዞረው ከሐቅ ጋር ነው ሐቅ በዞረበት ይዞራል ሐቅ በተሽከረከረበት ይሽከረከራል ሐቅ በሄደበት ይሄዳል ويقدم صاحب الجرح المفسر የሚያስቀድመው የተብራራ ትችትን ነው ጀርህ ሙፈሰርን የተተነተነን ጀርህ ትችት ያስቀድማል القادح صاحب الجرح المفسر القادح على التعديل كتعديل يسقدمه بدل التعديل ويقف مع صاحب الحجة ميقومو سلفي السلفي الصادق كما اسرجا غار نو ميقومو قيل وقال سيون كما اسرجا غار ويقف مع صاحب الحجة والبرهان كما قال الإمام البخاري إمام أهل الحديث ولم ينجو بلو بتدغاغامي يدان سو يلم كثير من الناس من كلام بعض الناس فيهم بالنفس لا يدان سو يلم ياملط يلم نحو ما يذكر دم يوساو دم ينغروا عن ابراهيم النخعي من كلامه في الشعبي لا يتناغروا عامر بن شراحيل وكلام الشعبي في عكرمه ساچو دمو عكرمه متوال تچتوال وفي من كان كنسو بفيت ነበሩ ሰዎችም وتناول بعضهم في العرض عنده كبرون ينكا كبرون ያወገዘ ነፍሱን ያወገዘ ራሱን ዛቱን ያወገዙ በነፍሶቻቸው ላይ በክብራቸው ላይ ብዙ እንዳለ ሁሉም ተነክቷል ወላም يلتفت ግን اهل العلم የእውቀት ባለቤቶች ግን ዘወር አላሉም አልተመለከቱ ولم يلتفت اهل العلم في هذا النحو እንዲህ አይነት መሰል ነገሮች ላይ الا ببيان وحجه ببيان بماسرجة قلت بهنا ماسرجة ولم يسقط عدالتهم عدالاتشو الودقة تامانينتاچو ودق التدرجم الا ببرهان ثابت وحجة قلت بهنا بترغاغطه ماسرجة بهون انجي القراءات خلف الامام للبخاري كملوا يتوسد نو بتدغاغامي ايتنوا عليه المساله نعم وعلى هذا بزي لاي هم بمناوراو لاي وعلى هذا ان امام البخاري بتناغروت لاي وعلى هذا كان السلف الصالح دغاغ سلفوچاچن قدمتوچاچن بزي ጎዳና ላይ ነው የተጓዙት ማነው እሱ تقديم صاحب الحجه ነው የነሱ መንገዳቸው የማስረጃን ባለቤት ማስቀደም ነው وقد برأهم الله تعالى الله أصدتواቸዋል الحمد لله من وساوس المميعة كمميعዎች ጉትጎታ كمميعዎች وسواس كمميعዎች شيطاناዊ አካሄድ وشبهاتهم المزيفة يعني مزيف ከሆነው ማምታቻ مزيف ማለት በውሸት ከተቀባው ማለት ነው በውሸት ከተቀቡ ማምታቻዎቻቸው ከሙመያዎች ሙዘየፍ
يعني يتقبى بوشت كتقبى وشبهة الله سلفوችን አጽድቷቸዋል አይታወቅም قلت ይላሉ ሸኽ ሁሴን አቡል ሐሰን አልማሪቢ يصف እንግዲህ ወደ ማስረጃ እንሂድ አቡል ሐሰን አልማሪቢ يصف بعض الصحابه ከፊል ሷሃቦችን ይገልጻቸዋል ይተቻቸዋል ምንድነው ቢአንሁም ጉታኢያ ገለባዎች ናቸው ኮረፋቶች ናቸው ገለባ ናቸው ويدافع عن سيد قطب ራሱ በቂ ነው ሷሃባን መሳደቡ ብቻ ለሰይድ ቁጥብ ጥብቅና የቆመ ሰው ነው ሚከላከል ሰው ነው الذي يقول بخلق القرآن سيد ቁጥብ ማለት ቁርአን ፍጡር ነው የሚል ነው ቁርአን ፍጡር ነው ማለት ያከፍራል ቁርአን ፍጡር ነው ማለት ያከፍራል ይሄን የሚል ሰው ነው ከዚህ ዲፋዕ ያደርጋል ويطعن في عثمان بن عفان ይተቻል ومعاوية وعمرو بن العاص እነዚህን ሁሉ የሚተች ሰው ويدافع المأربي عن حسن الترابي الذي مات السوداني يا سودانيون حسن الترابي يميبال مجرم حتى بعضهم كفروه لص دفاع رجال الذي يقول من الال إن جميع العديان عندك أرضوي مالته بعالم لا يالو أمنتوش لال مؤدها واحد مدارشوا عندنا كلهم عندنا إله يهودام نصاراهم كلهم كبت أملاكهم منشت أملاكهم كلهم عندنا مدارشوا عندنا إله عندنا إسلامهم كلهم وأبو الحسن المعربي وهو صاحب القاعدة المنحرفة يتتعمم الشوا قاعدة مسرت بالبيتنا نصححه ولا نهدم يمتلون قاعدة يزجاجات السنة نصحح ولا نهدم ويرى أبو الحسن المأربي يا ليامنال أن الجماعة الموجودة أهون يارلوت جماعة في الساحة أهون ميداولاي دعواولاي ميداولاي يارلوت الإخوان المسلمون إخوان المسلمون ناتشو وجماعة التبليغ النزي ناتشوال ميداولاي يارلوت سلمنا ميداولاي يارلوت الجماعات الموجودة في الساحة الإخوان المسلمين تككلن يوچو الناس ناتشو يرن وجماعة التبليغ يتبلغ جماعات والجماعة الجهادية النزي ناتشوال النزي جهاديستوچ القاعدة منامي بارد إن النزي ناتشوال كلها داخلتنا كل الإخوان المفلسين داخلة في دائرة أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة أتروست يجبالو جبتوال دوم الناس ناتشوال وغيرها للوچنم يتمت عن جواج يسقبل من الانحرافات الكثيرة بوزو يتمت بالبيتوچن ሁሉም أهل السنة أتروست يجبالو إلى وقد رد عليه علماء السنة يسنة علماء رد أرجوبتان ملسوتا ردا علميا وقتاوي هون ملس مفصلا زرزراوي هون بزرزر وقتاوي بأوقت بتحجكه بتمسرته ملس ستوتا ومن أبرز من رد عليه آمنوا وقد رد عليه علماء السنة في عدد من الكتب ببزو كتابوش لي والمقالات ببزو نقروشاتشو وبينوا انحرافات تمتوچون يا أبو الحسن المعربي تمتوچ عقلتوال أبرارتوال وضلالات يعني ستتوچون بالحجة والبرهان زنبلو كيلا وقالسان بماسرجة كدمسو ككتاب ومن أبرز من رد عليه ردا علميا مفصلا بتام كم يتاوقوت رد ካደረጉበት መልስ ከሰጡበት በጣም ከሚታወቁት ዑለማዎች ውስጥ ረደን علميا ወቀታው የሆነ መልስ ዝርዝራው የሆነ الشيخ العلامة ربيع بن هادي المدخلي والشيخ محمد بن هادي نزي مدسولته والشيخ أحمد النجمي والشيخ عبد الله البخاري انظر كتاب الشيخ ربيع المجموع الحسن ملون كتاب تملكت في رد منهاج وأصول المصري أبي الحسن كتاب تفوبتان راسو نيشال مجموع طرو هنا سبسب يسبسبوت رد منهاجين رد يتدرجبت أكيدن غودانان أصول يا جبساويون مسارتوش بلو أسكمتاچون
السمانو أبي الحسن المأربي وعمدة الأبي تملكت عمدة يا سنيوش متقيا يا سلفيوش متقيا ينبي بايوش متقيا في الرد على الحلبي من الكتاب الله بعلي الحلبي لاي مرسي ستوبت للشيخ ربيع يساجو كتابنا وكتاب الفتح الرباني سلم تملكت في الرد على أبي الحسن السليماني للبخاري عبد الله البخاري يصافه والشيخ عبد المحسن العباد عبد المحسن العباد من كبار المحدثين كتلالاق يحدث بالمويوچ تلالاق كميبالوت محدثوچ ውስጥ في هذا العصر አሁን ባለንበት በዘመናችን እና معذور ነው لأنه لم يقف على هذه الضلالات يا أبو الحسن المأربي ጥመቶች بدعاዎች ስተቶች አላያቸውም ቆም ብሎ አልተመለከተም على هذه الضلالات كلهم አላየም وقد خالفه أئمة السنة يا سنة علماء تقارنوتال فأثبتوا لنا بالحجة بماسرجا رغاغطولنا والبرهان ضلالات أبي الحسن المأربي يا أبو الحسن المأربي يسن ጥመቶች የዚህን ግለሰብ ጥመቶች በማስረጃ ግልጽ አድርገውልናል ስለዚህ فيجب قبول خبرهم የነሱን ዜና የነሱን ንግግር መቀበል ግዴታ ነው وعلى هذا كان سلفنا الصالح በዚህ ላይ ነው ሰለፎቻችን የተጓዙት ደጋግ ሰለፎቻችን የተጓዙት በዚህ ጎዳና ላይ ነው ولم يخالف في ذلك ይህንን የተቃረነ አካል የለም الا المميعዎች ናቸው فنقول للشيخ عبد المحسن لعبد المحسن العباد እንላቸዋለን كما قال الامام احمد لو بان لشعبه ለሹዕባ ግልጽ ሆኖላቸው በነበር ማባን ለሌሎች ለኛ ግልጽ ሆነልን ብለዋቸዋል ማራው عنه ከሱ አይዘግብም ነው وكما قال امام الائمه ابن خزيمه لو عرفه احمد ቢያውቀው ኑሮ አሳልፈናል كما عرفناه لما اثنى عليه اصلا كسر مسرቱ አያወድሰውም ነበር አያመጉሰውም ነበር ونظائر هذا كثير አይነት በጣም ብዙ ነው في كتب الجرح والتعديل ይህን የመሰለ ይህን የመሰሉ ንግግሮች በጀርህ والتعديل ኪታቦች ላይ ነፍ ነው ብዙ ነው وصاحب الدليل والجرح المفسر የማስረጃ ባለቤት የጀርህ المفسر ባለቤት القادح هو الذي يقدم መቀደም ያለበት እሱ ነው ويعتذر لمن خالف لذلك ይህንን የተቃረነ አካል ዑዝር እንፈልግለታለን ስለማያውቅ ነው እንዲህ ስለሆነ ነው ስላልደረሰው ነው لعدم العلم ስላላወቀ كما اعتذر العلماء علماءዎች ዑዝር እንደፈለጉላቸው ምክንያት እንደደረደሩላቸው للشافعي في روايه عن ابراهيم بن ابي يحيى الرافدي كلنا ما صدفنا القدري الكذاب والشيخ ربيع المدخلي شيخ ربيع اعلم من الشيخ عبد المحسن العباد في هذا المجال الجرح والتعديل لا افضل احسن علم الحديث درايه ليس شيء يبلطال اعلم من الشيخ عبد المحسن في هذا المجال لا سيما بتلي بيتيلو بتلي دمو قد افرد الشيخ ربيع ብቻውን ጽፈዋል رد ربيع مجموعه سبسبوا من الكتب كتابዎችን ሰብስበው አዘጋጅተዋል بالتصنيف بمازجاجت في الرد على ابي الحسن فابو الحسن المأربي ላይ ራሱን የቻለ المجموع الحسن ብለው كتاب ጽፈዋል وهو اوسع اطلاعا كعبد المحسن العباد በሱን በማወቅ علماቸው ሰፊ ነው ዕውቀታቸው ሰፊ ነው አውሳዕ ናቸው ሰፊ ነው ዕውቀታቸው ሰፊ ነው على ضلالات المأربي من الشيخ عبد المحسن العباد እሳቸው ዕውቀታቸው ሰፋ ያለ ነው احسن الله خاتمتهما الله سبحانه وتعالى መጨረሻቸውን الله ያስተካክልላቸው ይላሉ እንቀጥል እናቁም خلاص ان شاء الله نكتفي بهذا وصلى الله وسلم وبارك على آله وصحبه أجمعين نعم